قبل كل شيء صلوا على سيدنا محمد. لكم تفسحوا في المجالس وتفسحوا يفسح الأورق. قدموا إلى الأمام لكي تفسحوا الفضل غيره. إن الحمد لله سبحانه وتعالى ونشكره ونستعين به ونستهديه ونستعين بالله العلي العظيم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. سبحانك يا ربنا كل حي يموت وأنت حي لا تموت، كل شيء يتبدل وأنت يا إلهي لا تتبدل. قلت يا ربنا وقولك الحق وأنت أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة، وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتبعها إلا كل مؤمن سالك. لما جاءه ملك الموت وضع يده الشريفة في إناء به ماء بارد ويضع على وجهه الشريف ويقول صلى الله عليه وسلم: إن للموت لسكرات، اللهم صل على سيدنا محمد عدد من صلى عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد كما أمرتنا يا ربنا أن نصلي عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد كما تحب يا مولانا أن يصلى عليه. آمين آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، هذه هي حال الدنيا لخصها النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما في كلمات قلائل قليلة في أدائها ولكنها كبيرة في معناها. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، وأعد نفسك من أصحاب القبور، لأن الإنسان فينا أيها المسلمون الكرام مهما طال به العمر أو قصر فلا بد من لقاء الله تبارك وتعالى، ولا بد من الحساب والوقوف بين يدي الله عز وجل. والله تبارك وتعالى يقول لنا في سورة الكهف: يا ويلتى ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. تجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو في فراش الموت يقول لأصحابه ويخاطب الناس أجمعين: أيها الناس، إن هذا مالي، من كنت أخذت منه مالا فليستقد منه، وإن هذا ظهري، من كنت قسمت له ظهرا فليستقد منه، وإن هذا عرضي، من كنت شتمت له عرضا فليستقد منه. لا يقولن أحد بأنني أخشى الشحناء، ألا وإن الشحناء ليست من طبعي ولا من شأني، ألا وإن أحبكم إلي من كان له عندي مظلمة فليتحللها مني الآن قبل أن ألقى الله تبارك وتعالى. هذا هو نبينا صلى الله عليه وسلم،
خير من عبد ربه، وخير من صام النهار وقام الليل حتى فطرت قدماه الشريفة. وتقول له أم المؤمنين عائشة: يا رسول الله، لقد غفر لك ربك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فيقول لها: يا عائشة، أفلا أكون عبدا شكورا؟ هذا هو النبي يقول لنا: من كنت شتمت له عرضا فهذا عرضي. والنبي لا يخطأ في حياته قط لأنه المعصوم، ولنا فيه صلى الله عليه وسلم الأسوة الحسنة والقدوة الكاملة، لكي نحشر معه يوم القيامة، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. كن في الدنيا كأنك غريب، الغريب الذي لا يعرف أي شيء في طريقه، أو عابر سبيل الذي يسير في الطريق. وأعد نفسك من أصحاب القبور، أي جهز نفسك واستعد للقبر، لأن القبر كما بينه النبي صلى الله عليه وسلم هو إما روضة من رياض الجنة، وإما حفرة والعياذ بالله من حفر النار. والدليل على ذلك: مر النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم على القبور، فوجد قبران يعذبان صاحبيهما وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان يمشي بين الناس بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستبرئ من بوله، فدعا لهما صلى الله عليه وسلم بالرحمة، وأخذ قطعة من الجريد الأخضر وشقها نصفين، ووضع جزء منها على هذا القبر والجزء على قبر الآخر. يا نفسي واحكي وحدثيني حديثا صادقا لا تكذبيني، أليس الموت بمكتوب عليك ولو عمرت 1000 من السنين؟ فأين الأولين من قوم نوح وأين الآخرين من السنين؟ اغتنم هذه الأيام الكريمة، لأن ليس بيننا وبين الله حسب ولا نسب. يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. الكريم عند الله ليس بالمال ولا بالجاه ولا بالحسب ولا بالنسب. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. اغتنم هذه الحياة القليلة التي تعيشها، لأن الموت لا يهاب صغيرا ولا يرحم كبيرا. إن الله تبارك وتعالى اختص بعلم الغيب كما قال عز وجل: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. علماء التفسير رحمهم الله عز وجل رحمة واسعة شرحوا لنا مفاتيح الغيب، قال: هي خواتيم سورة لقمان. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. دخل رجل على الإمام علي كرم الله وجهه ورضي الله تبارك وتعالى عنه، يقول له: يا إمام، أريد أن أعرف نفسي أنا من أهل الدنيا أم من أهل الآخرة. فقال له: أيها الرجل، هذه الإجابة ليست عندي ولكنها عندك أنت. قال له: كيف يا أبا الحسن؟ قال له: إذا كنت جالس في بيتك
ودخل عليك رجلان، واحد يحمل هدية والآخر يطلب عطية، إذا فرحت بصاحب العطية أصبحت من أهل الآخرة، وإذا فرحت بالذي يحمل إليك الهدية أصبحت من أهل الدنيا. اغتنم هذه الحياة، اغتنم الأنفاس الأخيرة، اغتنم الدقائق البسيطة، لأن يوما عند ربك مقداره 50,000 سنة. قال كم لبستم في الأرض عدد سنين؟ عشت كم سنة؟ 60 سنة، 100 سنة، 1000 سنة؟ زمن بسيط. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العدين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أنتم متفكرين أن أنتم مخلوقين عبث، لكن كل شيء المرجع والمصير والمآل إلى الله. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا، لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ستقف أمام الله ليس بينك وبينه ترجمان، وستأخذ صحيفتك إما بيمينك أم بشمالك، فإذا كنت من أهل اليمين أدخلك الله الجنة، وإذا كنت من أهل الشمال خسرت الدنيا والآخرة، وذلك هو الخسران المبين. الحبيب صلى الله عليه وسلم يقول الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. وإن قوم خرجوا من الدنيا ولا حسنة لهم ويقولون نحسن الظن بالله، لقد كذبوا، لأنهم لو أحسنوا الظن لأحسنوا العمل. أيها المسلمون، اغتنموا حياتكم قبل مماتكم، واغتنموا صحتكم قبل مرضكم، واغتنموا أموالكم قبل أن تتركوها، لأن الإنسان سيسأل عما قدم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. إن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله ورضي الله تبارك وتعالى عنه، وهو العابد الزاهد صاحب الفقه وصاحب المذهب، حينما مرض مراه الأخير وهو على فراش الموت ولده عبد الله يلقنه الشهادتين، فالأب يقول له لا وبعدا، فحينما أفاق من سكرات الموت يقول له يا أبتاه كنت ألقنك قول شهادة. تقدموا يا سادة، تقدموا الأمام، تقدموا وافتحوا في المجال، افتحوا عشان المسجد يسع الناس. كنا نلقنك قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، تقول لا وبعدا. قال له يا ولدي إن الشيطان الرجيم جاءني الآن يريد أن يفتنني في ديني ويخرجني عن ملة الإسلام ودين محمد صلى الله عليه وسلم، ويقول لي كان لك أبوين كريمين مات على النصرانية فمت نصرانيا، فأقول له لا وبعدا، لقد كان لك أبوين كريمين مات على المجوسية وعلى اليهودية، فولده يلقنه الشهادتين وهو يقول للشيطان لا وبعدا. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وعنه صلى الله عليه وسلم أنه قال البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تدان، أو كما قال التائب حبيب الرحمن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ادعوا الله تبارك وتعالى وأنتم موقنون بالإجابة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة أسأله تبارك وتعالى أن يحفظها لي ولكم في خزائنه يوم القيامة، غير خزايا ولا نادمين ولا ضالين ولا مضلين ولا مبدلين لها تبديلا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله أقسم الله تبارك وتعالى لحياته الشريفة، والله تبارك وتعالى لا يقسم إلا بالشيء العظيم. قال في محكم التنزيل: لعمرك إنهم لفي سكراتهم يعمهون. وقال له في حديثه القدسي الشريف: وعزتي وجلالي يا محمد لو جاءوني من كل طريق واستفتحت لهم كل باب لن يدخلوا الجنة حتى يأتوا من خلفك يا محمد. أيها المسلمون، أكثروا من الصلاة والسلام على سيدي ونور قلبي محمد، طب القلوب ودواؤها وعافية الأبدان وشفاؤها، لأن الله تبارك وتعالى أمر بالصلاة والسلام عليه قديما، فقال تبارك وتعالى: ولم يزل قائلا رحيما، تنبيها لكم وتعظيما لشرف نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدي يا رسول الله، أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاك، أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت بسراك. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من يوم جمعة إلا وفيه ساعة إجابة، فادعوا الله تبارك وتعالى عسى أن تكون هذه الساعة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. إلهي، هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك، فعاملنا يا ربنا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك، واختم لنا يا ربنا بخاتمة السعادة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، واستغفروه يغفر لكم، وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. أهم شيء لا تنسوا ذكر الله، لا إله إلا الله.